بهذا التقرير رح نتعرف اليوم على نوع مميز من القرود يلي هو السنيزنج مونكي أو القرد العطاس. نعم، الاسم مضحك، ولكن سمي على هذا الشكل بسبب أنفه المميز الصغير. بيتميز أيضاً هذا القرد بخصلة شعره الطويلة، والمثير للإعجاب أنه هذا القرد اكتشف من وقت قريب جداً سنة 2010. للأسف هو يعد من الحيوانات المهددة بالانقراض، ويبقى فقط حوالي 300 قرد على قيد الحياة. بعيش بقارة آسيا ببلد يسمى ميانمار. وهيك منكون وصلنا لنهاية تقريرنا. بتمنى تكونوا حبيتوه.